خواتر الزهرة، بعثت إلى كل البرايا. توجهت أفكاري إلى خير من هدى، خواطر أهل الشوق تسمو بأحمد. جمال رسول الله جلجل فكرتي، وأشغلني ما دمت لله عابدا. بحبك نال المادحون كرامة، وهاز به برهام فيضا ممهدا. فإني محب مبدع الشعر خادم، يسود فيك اللوح يا قطر الندى. وأنت حبيب الله، أنت صفيه ورحمته في الخلق بدءا ومحتدا. بعثت إلى كل البرايا مبشرا، تقاتل عباد الطواغيت والعيا. نذير مبين ناصر الدين سيدي، عظيم كريم أفضل الخلق أحمدا. فشى الدين والتوحيد في الخلق كله، ويمحو جذور الشرك إذ قمت بالندى. فصغره أهل الضلال وكفروا، يمس عذاب الله من صار عاندا. وصاحبه الصديق لم يلق كبوة، وفاروق صف العاندين به اهتدى. وعثمان ذي النورين سحر نبينا، وليث أبي الصدقين لا زال يقتدى. ومن بعدهم ضم الصحاب صفوفهم، يدينون دين المنحمين محمدا. عليهم رضا الرحمن ما غن طائر، ويرفع الشأن ما حييت ممجدا. وأنى صلاة الله ثم سلامه على روضة الهادي دواما سرمدا. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأزواج ما دمت منشدا.